واش هاد خونا حمق ولا مالو جاي عريان في هاد البارد والشتا وجاي عريان كيفاش؟ اش كتقول يا خويا؟ لا انا بعقلي ماشي حمق، كنتي حمق ياك. اه. هذه الجمعة والهضره ديال مولاي القهاوي اللي جالس في القهوه، هذاك يمكن له يمرض، انا لا. اولا الكره الدموية دايره، وحنا كمسلمين علاش هذا الاسلام عندنا زوين؟ علاش؟ عرفتوا علاش؟ حيت عنده الدليل. واش كتفهم؟ نتمنى تفهمني. دابا شي واحد جا عندك قال لك علاش انت مسلم، هو خاصك الدليل. وطبعا وعياهم بغاو يديروا لنا يخرجوا شي لعيبه، قال لك القران فيه الخطا، والو اخوي. قال لك النبي خطا. دابا حصلوا النبي صلى الله عليه وسلم خطاش، علاش؟ بانه تزوج بام المؤمنين عائشه. هادشي خصنا نعرفوه. دابا الملاحدة محيحين كيقول لك النبي كان كيحمق على القاصرات، هو من الحق. النبي تزوج بامنا عائشة عندها 9 سنوات، انا امي تزوجت عندها 12 عام. انا واش كتسمعني؟ انا امي وتبارك الله دارت رجال ودارت بطيون ديال عباد الله، وحده يا امها بقات سولو، فهمتي؟ وبقات كيف كيسميوهم هذاك النسويات الخانزات، وبقاو كيشيروا علينا. انا امي تزوجت عندها والله ما كاملة 12 عام، وتبارك الله دارت، اللهم بارك، الله يحفظهم جميعا. اللهم بارك. ايوا شكون اللي احسن؟ وحده شنو قالت؟ قالت لا انا عندي مستقبلي وندير شي طوموبيلتي. اسير لامك، سيري ديري شي راجل اللي يسترك. قال لك المراة عريانه، قال لك المراة الوتاد ديالها هو الراجل ديالها. سيري الله يرضى عليك. اللي بغيت نقول، حنا دائما ملي نبغيو نتكلموا بالدليل. دابا انا انت وصاحبك، جا واحد قال لك راه فلان قال فيك كذا كذا، هتثق به؟ لا. وما يمكنش، خصنا الدليل. رب العالمين قال: يا ايها الذين امنوا ان جاءكم فاسق بنبأ، شنو هو؟ فتبينوا. خصنا البينه، عطينا الدليل. وحنا كنمشيو في هذا المسار هذا، نطلبوا الله السلامة والعافيه. انا صاحبي شحال هو معايا، كيجي شي واحد كيقول لي كذا، نعوذ بالله، الانسان يرد باله. عرفتني؟ يمكن لك تشوفني هيدا اللحية وكيفاش، هذا دين، هذا راه الدين، الدين ديالنا. انا راه دين كنتكلم معاك بكل القوى العقلية ديالنا، ماشي حمق. الدين ديالنا كيقول يا سيدي ستر العورة عند الرجل ماشي عند المراه. هي المراة اليوم كتمشي بهذا وبهذا وما كنهضروش، والله ما يهضر، والله ما عنده القوامة يبين القوة ديالو في الدار ديالو. بنته ومراته كتمشي. هادشي ما كتشوفوش، كنشوفوا انا اللي عندي اللحيه. انا كنشوفو في البحر ديالنا كيكون هوك، ها بلاتي يبدا يسخن الحال وتشوف مفشحه وطلقه رجليها. وفين؟ فين؟ في بلاد المسلمين، في بلاد وزارة الاوقاف والشؤون الاسلامية المعلم، في البلاد عندنا الحفظات القران ما شاء الله، وهذا مزيان. كنبين لك حنا كمسلمين الدليل عند الرجل ستر العورة من الهكه الهكه. انا غنضربو من الزكاده الزكاده. ستر العورة عند الرجل من السرة الى الركبه. ما كتشوفوش الناس في الحرم كيكونوا هيدا في الحرم، في الحرم، في بيت الله الحرام، كتشوف شي راجل غادي والصدر ديالو كيبان غادي هيدا؟ كاينه. واش كنت انا كنعطيك الدليل؟ مش شحال من واحد شوفني غادي هيدا، هاد بو لحية واش ما كيعرفش حتى الدين، ما كنعرفش كندير. وكذلك ومثال حنا كمسلمين كما قلنا خصنا الدليل. دابا انا هادشي ما ياثرش عليا. انا دابا نمشي ندوش عين كرمه، كنحماق عليها، كنمشي تما كناخذ حقي. انا عندي حقي هنا، كنخرج ناخذ حقي. دابا كنمشي ندوش. دابا غادي ندوش، دابا غادي الحمام سميتو، سماوه الاجانب بالحمام الاستشفائي، اعظم شفاء والدواء. هذا الشيء يعني اللي جابوه لنا اليهود، وكاين هادشي ديالنا الاجانب باش كيداواو دابا؟ بالثلج، بالثلج، الماء البارد. من جابوا هادشي؟ هادشي عندنا في القران. سيدنا ايوب باش كان مريض، اخيب واحد داز عليه المرض شكون هو؟ سيدنا ايوب. النموذج الكبير هو سيدنا ايوب. شنو كان السبب ديال شفاء سيدنا ايوب؟ سيدنا ايوب قال له: ربي اني مسني الضر وانت ارحم الراحمين. تم ربي تجاوب معاه سبحانه عز وجل، قال له: هذا مغتسل بارد وشراب. ها هو الحبيب، ها هو، ها هذا. ولكن ما تعرفش حيت انت جالس في القهوة وما عندكش واحد الرصيد علمي، وخصوصا في الجانب الديني. ولهذا تعلم ثم تكلم. كنتكلم هذاك اللي بدا تعلم تكلم. عندك شكون مش كان الله اكثر مني عندك، رد بالك وستر العورة ديالك وسير قولها لاختك. انا عطيتك الدليل. انا راجل، انا راجل وخلي راجل، انا ذكر، وربي قال في حقي: وليس الذكر كالانثى. واش الفروجيه دجاجه؟ دابا اليوم بغاو يقولوا لنا لا، المراة بحال المراة بحال الراجل. واش دابا الدجاجة هي الفروج؟ وسير في العيد شري شي نعجة وجيبها لامك وقول لها: وين نذبحوا هذه؟ ولا تجري عليك المعلم. هي امك جيب لها شي نعجة ولا تجري عليك، تقول لك جيب الحاولي، جيبوا بالقرون. الله خلق وفرق كيف ما يقولوا الناس، هذا خلق الله سبحانه وتعالى، خصنا نرضاو. دابا بغاو يشوشوا علينا وحنا مسلمين وعندنا معتقد وعندنا دلائل، عندنا القران وعندنا السنة والكلام ربي، 60 حزب، ازيد من 6600 ايه، الاحاديث سيدنا النبي. شحال الاحاديث كاينه صحيحه وكاينه ضعيفة وكاينه المشتبه فيها، العلماء دايرين الشغل ديالهم. لهذا انت مسلم رد بالك وما نبقاش نشدو نتكلموا. رانا نعوذ بالله ونطلب الله عز وجل ان يرينا الحق حقا وان يرزقنا اتباعه، وان يرينا الباطل باطلا ويرزقنا اجتنابه. وحد القوله كيقولها العلماء حتى ما ننساش، كيقول لك: الا ما قدرتيش تقول كلمة حق وما تصفقش للباطل، اسكت بعدا، اسكت، تخبع كل الخبز واسكت بعدا. نتمنى تفهم الضربة هذه زوينه، هذه القاعده: الا ما استطعتيش تقول اللهم ان هذا منكر، واسكت المعلم، اسكت ما تكلمش. الله يعطيك اللقوه، راه عند ربي غنكونوا يوم لقاء الله، يوم يقوم الناس لرب العالمين، تما هيبان المشكل ديالك وال défaut ديالي وديالك. ولهذا رد بالك بعدا، اسكت، سد فمك. وهذا ما كانوا. دابا انا دابا نديكم معايا تمشيو تشوفوا معايا الحمام الاستشفائي ديالي، وشي وحدين كيقولوا لي هم الناس المنطقة الحمد لله كيشوفوني وكيسمعوني، انا غادي العين كرمه وكتوسخ العين. سير انا راه مسلم، انا انسان، انا ماشي كلب. دابا بالله عليكم الاخوان اللي عندنا شي ضايه الماء، جا الكلب ودار لق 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 وتخشى فيها وعام عام وناض، هنعيبوا على الكلب؟ لا. ولا مشيت تخشيت فيها ايش وابو الحياة مجتمع. الله يصلح حالي وحالهم. شكرا. آمين. والله يحفظكم، سير الله يسر امركم. احسن رحله عامله. واش بقى تبانوا معايا ياك الاصدقاء ديالي؟ ها هما، ها الناس، شو الناس المليحه وليدي. شوف وليدي انا وطنا وتجريده، فكرتيني بوالنيه ديال باد علي. الله يحفظك، الله يحفظك. شو سميتك؟ ياسين. شكرا اخويا ياسين. انت؟ شكرا خويا خالد، تبارك الله عليكم، الله يرحم ياك ما خوت، تهلاو بعضياتكم. شكرا شكرا، الله يرحم الوالدين. فكرتوني في عيد الصغير وعيد الكبير. الله يرحم الوالدين. يلا سيدي، يلا نمشيو دابا نوصلوا للعين ونكملوا الحديث. يلا سيدي، يلا حيد. الله يا ربي، الله، الحمد لله، بسم الله بسم الله. يا الله يا الله يا الله، سبحان الله العظيم. كما قلنا الاخوان، الانسان ما يتكلمش بلا علم، تكون شي غتشبر وتتكلم، لا، خصك تعرف راسك شنو كتقول. في اي لا تكن في كل نادي تخطب وانت جاهل اكثر مني، لا، رد بالك. دابا على سبيل المثال حنا كنسمعوا والله العظيم في هذه النقطة، مساكن الناس ديال الهياطه هنا كيسرحوا الغليمات ديالهم، وانا هنا كندوش. واحد الحبيب ديالنا مسكين من الدوار هنايا قال لي ولا السي النحيلي والسي النحيلي، كما كيقول لي خويا نور الدين هديه المدرب ديالنا والبطل ديالنا ديال الشاون، كيقول لي والسي النحيلي ولا خطر البرد وانت كدوش ما بارد، راه خطر عليك. مشيت حتى لعندهم وجلست معاهم، السلام عليكم، بخير انتم ناس طيبين الى غير ذلك. قلت له انا كيعجبني شي واحد ينصحني، قلت له المهم انا ماشي هنعاتبك ولا هذا، بالعكس هذا شرف ليا وشاركنا الحوار وجلسنا مع بعضياتنا. قلت له عندك شي دليل؟ قال لي لا، حنا سمعنا والدينا. وبديت كنتكلم معاهم، بدينا كناخذوا في الموضوع وجبت لهم سيدنا ايوب عليه السلام، وقلت لهم راه اليوم الناس كيداووا بالماء البارد، كاين الناس اليوم كيتخشاو في الثلج، الثلج الثلج المعلم الثلج. والله يشافينا وشافي مرضانا ومرضى المسلمين. والانسان الاخوان لابد ما يتعلم، يكون عنده رصيد علمي يا صاحبي في جميع العلوم، وخصوصا دينك الاسلام اللي ارتضاه لك ربك الذي خلق السماوات السبع والاراضين السبع وما فيهن سبحانه وتعالى. تعلم الدين ديالك. ومسلم 50 عام هو كيصلي باقي كيدخل الجامع بالشمال، ومسلم و50 عام هو كيصلي كيخرج من الجامع باليمين. ولا صاحبي قلب صاحبي، كندخلوا الجامع كندخلوا باليمين، وكنخرجوا من الجامع كنخرجوا بالشمال. واطلق عينك، بعض المرات كيجيني شوية الفضول وكنعمل احصائيات، كنشوف اخاي ديالي عندي بدا من الجهل الجهل في الجانب الديني ديالو. وتعلم الدين ديالك المعلم، ما يعرفش يتوضا، ما يعرف يذكر الله، سبحان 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 وسبحان الله، هذيك سبحان الله سبحان الله الحمد لله، راجل الله اكبر. مشاكل الاخوان والله تا مشاكل، الله يتجاوز علينا. الله اكبر، هذاك الواو ما جبتيه زغواطه هذيك صوت نسلك على راسك. الله اكبر. وبعد من العين وسير صاحبي بحالك يا صاحبي، رانا انسان وانا مسلم يا صاحبي. اللهم بارك. ولد البارح انا ضارب نهار المهم ولد البارح كما شاهدتم وكما تابعتم ضارب 54 كيلومتر، مشيت حتى العريش كنجري مشي ومجيه، مشيت كنجري بدون وقوف ولا توقف. وواحد كيقول لي اسير بحالك، والناس الاقرب ليا كيعرفوني، نضرب لك 50 كيلومتر ديال الجري ونعطيك الصوفيطمه ديالي نحيدها ونعطيها لك تشمها، ما هتشمش فيها ريحه العرق. هادشي علمي معروف عند الناس ديال الفهمه والناس الدراية والناس الاطباء كيعرفوا هادشي. الجسد باذن الله مفيني، ماشي بحالك هاكل ولا كنعرف اش كناكل، كناكل الماكلة نقية وعندي لياقه بدنية وكنتحرك. ومن هنا حتى ما ننساش كنحيي واحد الشخصية ديالي، السي مصطفى الصروخ الملقب بوقشابه، العائلة الكبيرة الحلوة الجميلة، كنحييها كاملة العائلة ديالنا. الناس الفنيين الطيبين، هاد الناس هادو بصموا البصمة ديالهم في قلوبنا من زمن بعيد. بحال واحد النهار انا كناكل شي واحد قال لي وما عمرك ما شتي الربح، وانا نجيب له الدليل والحجة والبيان. هذا جارنا السي مصطفى بوقشابه، يعني من الاعيان ديال البلاد. كنت انا باقي صغيور، كنت كنمشي مع خوتي، كنا كنخدموا الحفلات والاعراس، وحضرنا في هذا العرس العائلة ديالنا، دا عائلة الصاروخ في الحي ديالنا، وانا باقي صغير وخويا صغير، 8 سنين 9 سنين 10 سنين، ها في هذا الوقت هذا، ها في هذا السن هذا. السي مصطفى الله يجازيه بخير والله يكثر الخير، حط لينا حولي مشوي فوق الطابله، وانا نجاوب واحد الواحد قلت له سير سير بحالك سير، يعني كنعطيك الدليل، الناس الحي ديالي كيعرفوا على من كنتكلم، فهمتي؟ حولي منذ النعومه وحنا عشنا في الخير المعلم. سير الله يرضى عليك سير. المهم كنحيي السي مصطفى بوقشابه، تواصل معايا المرضي ديالي وتوحشتو، البطل الكبير ديالنا والبطل الاولي، وهو اللي بصم البصمة ديالو كما قلنا، الله يجازيه بخير والعائلة كاملة. كيف ما قال لي السي عمر كتعجبني، وتبع معايا المرحلة الماراطونيه ديال 54 كيلومتر، مشيت حتى العريش ورجعت وعجبو الحال، وصيفط لي مسجل صوتي وشكرني وفرح بيا ودعمني، الله يجازيه بخير. قال لي السي عمر انت صبح عندك واحد الرصيد، والله العظيم هيدا، وقلتها له، قلت له السي مصطفى جزاك الله خير، حتى انا دابا تزاد عندي واحد الرصيد في هذا الباب هذا، يعني بهذه النصيحة ديالك. قال لي راه انت دابا كتجمع الرصيد لا تواكب به الحياة ديالك ملي تكبر، غتكون عندك واحد الطاقة، ماشي بحال واحد القهوة جالس جالس. اللي بغيت نقول لك مشاهد، السي مصطفى قال لي السي عمر ما عندي ما نسالك، ها انت كتعبأ وكتجمع الطاقة ديالك من دابا، يعني لا صبحت عندك واحد 40 عام 50 عام غتكون تبارك الله باقي صحيح. فانا كنحيي السي مصطفى جزاه الله خير وبارك الله فيه، ونتمنى من الله تعالى الى لقينا معاه في شي ساعة الخير ونشوفوا وجهه الجميل. السي مصطفى الصروخ، ادام الله عزكم، ادام الله نشاطكم، حفظكم الله ورعاكم وسدد خطاكم، والله يرحم الوالدين والاجداد، والله يداوم عليكم النعمة والعز ديال الاجداد ديالكم ووالدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا الله، ولا ورا البرد ولا هذا راه الدواء، هذا راه سميتو الاستشفاء العضلي، هذا راه الحمام عندي يا وليدي هنايا، راه ما تعرفش، الله يرضى عليك. وهذا ما كان كما قلنا، ما نبقاوش نعاودوا الكلام، تعلم ثم تكلم، عاد عندك الصلاحية، بقاش تهضر، الله يرضى عليك. مسكين بقيت فيك ياك ولا صاحبي؟ دابا حنا اللي كنسمعوها ولينا بحال باباغيو، كنسمعوا ونحفظوا، ولا خص الكلام يكون بعلم. الله يرحم الوالدين. الله يا لا نشاط، الحمد لله الحمد لله. اخوان تبارك الله عليكم، جاء الوقت نقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شتي شي حاجة زوينة راها من الله، شتي شي حاجة ماشي هي هذيك راه كاين الشيطان والنفس الامارة بالسوء الا ما رحم ربي، او كما قال الله عز وجل ان النفس الامارة بالسوء. كاين النفس المطمئنة، كاين النفس اللوامة، الله يعطينا اللوامة ولا المطمئنة، رجاؤنا في الله. شتي شي حاجة زوينة راه بالتوفيق ديال ربي سبحانه وتعالى، شتي شي حاجة ماشي هي هذيك راه كما قال سيدنا النبي، اخوياك عنده واحد العدو لدود مضل المبين، قال سيدنا النبي بحقه بانه يجري في دم ابن ادم مجرى الدم. طلبوا الله عز وجل يحفظنا من الشر ديالو. كاين الشر الاشرار، الكره الارضية عندنا ما جاهزاش، الله يتجاوز علينا. الكمال لله سبحانه وتعالى، ورحمونا لوجه ربي العالمين، ما تلوموناش. ولكن لا شفتوا شي حاجة ماشي هي هذيك كما قالوا الرجال فيما سلف الصحابة، اذا شفتوا شي حاجة ماشي هي هذيك قوموني، شفتوا شي حاجة قوموني قوموني، ولو بالزروطه كما قالوا اصحاب النبي، بالعصا بالعصا قومني والله تنسمع لك والله تناخذها منك بالعصا، نقبل نبغي. وهذا ما كان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تهلا في دينك وتهلا في الجسد ديالك، لا تعبد به رب العالمين. تهلا في الدين ديالك اللي قال فيه ربنا جل جلاله وعم نواله في كبريائه وعليائه، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله.